عشو عم بتطلع؟ شو بحياتك مو شايف ختيارة؟ شغل السيارة. شو انك اجدب. نزل فرام الايد. ايه. انا بدي اياك تسوق بسرعة كبيرة وما تطلع وراك. ايه. يلا سوق منيح يا ابني.